عزوز سلامتنا تقبلوا نايزا يوتيوب channel تعزبتي كميت صنحون نزقوان زدلنا يم زيناتات حيزلكم قريبا لخو نمكتالكم بخبر عدم كبرات تعزبتي بركت زبول حبريتاتات نابيتم مستصعانو أقدموا ملقطي دما نوتيفيكيشن نخبصحكم زيناتات بوان نختكتاتلون نزا يوتيوب channel سبسكرايب بمقبار نايدول ملكت متواقع يترسعون أمريكا نمرخبا كاميات إيران كرحقا كم زتنققت تحبيرهم الجزيرة كم زحبرهم منقست أمريكا أبزوبان زنك أساقسام نقداويان مراخب كاب جزءات بحر إيران بزتقال متنكرحقا صنع متنققتها أم حلالي فوير كبالهم أزمة تنققتها زوات أمانغو خلتين هاقرات زلوم بوليتيكا وطري ناقددا أبزو خدولو زلو وان كوينو أب بحري زلو سقات اتتا نمكل خال تباهيلو مخانون تقاليت لهم بمسارة تزابزاب حيل بحر أمريكا مراقب أمريكا كابدو ميات إيران وطات راي كوكو عزم بزتغال متن برحقات كوكو عزانة تحساسي بلو أزي سقوم تزي إيران لعلاونت مياتي تدفيرو بزبل سبب نمراخب نخي تحز ويكال وتادراو عنكفات نخي تفتر نمتن كغز علم مخانوني قلت اتو زباب بفلاي دما كالاي هرموز نعلم لخاو نقد ندادي أزي وسان بمخانوم أزي سقات التابحري أب عالم وعداقا عبيت الواكل وكم زخيلي قمت أمريكا أزي مقلت أزي زوجات أبزي حالة جزيات مسمى من جاو معقات مراخب تأساسي روم زقات ومفتسامتات نخيد قمون نقداويان مركبات نمكل خال مخانوم الجزيرة أب حابريتوم أسفيرو يركبالهم نابتخالي زينا مسنسهجر جهاداوያን ጉጅለታት ኣብ ምብራቕ ኣፍሪካ ድሮናት ንመጥቃዕቲ ይጥቀሙ ምህላዎም ተገሊጹ ሰባት ድማ በቲ ኣብ ሰማይ ዝግበር ኩናት ኣብ ስጋት ከም ዝርከቡ ይሕበር ኣክለድ ዝበሃል ግጭታት ዝከታተል ትካል ሓደ ጉጅለ ኣልቃዒዳ ኣብ 2023 ጀሚሩ ኣብ ቡርኪና ፋሶ ማሊን ብውሕዱ 69 መጥቃዕታት ድሮን ከም ዘካየደ ይገልጽ ክልተ ጉጅለታት ዳዕሽ ኣስታት 20 መጥቃዕታት ከም ዝገበሩን ንኣስታት 25 ዓመት ምስ ሓያሉ ዕጡቓት ጉጅለታት ከም ዝተዋግኡን ይገልጽ እቲ ዳሕራዋይ መጥቃዕቲ ድሮን ብ29 ጥሪ ኣብ ናይጀርያ ግዛት بورنو زقات أمخوينو جهاداويان حد وتهدراو معسكر نمتقع درونات أقار سراويت كمز تتقوم يحبر سراويت نيجيريا تشعت وتهدرات كمز تقتلون يقلت أكلت كمز قلتو اتي آب معراب أفريكا زولو جنفر داعش اتي آبتو زوبان نتوف قجلي كبل يحبر نتمتقع تاتابتن كاب عدا غازوات درونات نتاق بمتواديم أكايدموم أماريت نزقبرو متقعتي سليو حبريتان مقابون كتقامولون ترائيم يبل منقس نيجيريا كوت اين ابتها قرزاات ودرونات كوتصر زكايد كوينوم سبات يخون ጉጅለታት ክትቀምሉ ድማ ፍቃድ ይድልኝ እንተኾነ በተሰፊሕ ደባት አዝዲቆም ከእቱ ከም ዘይጽገሙ ላዕለዋይ ተመራማሪ ሰናይ መምሕዳር አፍሪካ ማሊክ ሳሙኤል ንማዕኸናት ዜና ገሊጹሎም ተንታኒ ጸጥታ ኦዱ ቡማላ ቡካርቲ ኣብዛሃቦ መግለጺ ኣብዞባ ሳሕልን ቀላይ ጫድን ብዕጥቃት ጉጅለታት ዝካየድ ዘሎ ናይ ድሮን መጥቃዕታት ምክትታልን ኣዝዩ ዘተሓሳስብን ዓብይ ለውጢ ዘመልክት ምዃኑ ገሊጹሎም ድሮናት ንመጥቃዕቲ ቀሊል ይገብሮም ዕጡቃት ብውሕዱ ሓደጋ ስለዮ ሓበሬታ ክእክቡ ይሕግዛም ቅድሚ ሕጂ ክትበጽሖ ኣጸጋሚ ኣብ ዝነበረ ወታደራዊ ዒላማታት ድማ መጥቃዕቲ ክተካይድ ይኽእል ይብል ሰርዋት ኢስዋፕ ጉጅለ ዳዕሽ ኣብ 2024 ጀሚሮ ኣብ ሰሜን ምብራቕ ናይጀርያ ከምኡውን ኣብ ሰሜናዊ ካሜሮን ደቡባዊ ኒጀርን ደቡባዊ ጫድን 10 መጥቃዕቲ ድሮናት ከም ዝገበረ ይገሊጹ ካልእ ጉጅለ ዳዕሽ ኣብ ዞባ ሳሕል ኣብ ምዕራብ ኣፍሪካ ተመሳሳሊ ቁጽሪ ዘለዎ መጥቃዕቲ ድሮን ከም ዘካየደውን ኣኪሉ ሓቢሩሎም እዚ ጉጅለ ዳዕሽ ብ29 ጥሪ ኣብ ማዕርፎ ነፈርቲ ንያመይ ኒጀርን ጥቓ ኣብ ዝርከብ ወታደራዊ ማዓስከራት መጥቃዕቲ ድሮን ከም ዝፈጸመውን ገሊጹሎም ሚኒስትሪ ምክልኻል ኒጀር 4 ወታደራት ከም ዝቆሰሉን 20 መጥቃዕቲ ዝፈጸሙ ሰባት ከም ዝሞቱን የፍሊጡ ላድ ሰርዋት ገለ ጸብጻባት ዝትጉጅለ ሞርታርን አርፒጂን ከም ዝተጠቕሙ ክገልጽ እንከሎም ገለ ድማ ድሮናት ከም ዝተጠቕሙ ይገልጽ እቲ ኣብዝሓ ድሮናት ዝጥቀም ጉጅለ ምስ አልቃዒዳ ዝተኣሳሰር ጉጅለ ጀምዓት ኑስራት አልኢስላም ወልሙስሊምን እዩ أكلد جنيم أب مالين بوركينا فاسو سانشعة متقعة درون كم زكيادن أبتوكو دما دوب سجيرو متقعة كم زفت أمني زارب نعلوي تنتاني معرب أفريقيا أكلد هيني نسايب مدبات درون جنيم بقلتوف كم زعبين مسمالن بوركينا فاسو نابس تأساسور مرببات كم زتزرق حنقلي تلوم ساميل جهداويان جلتات بحيلتات وتسايت لون يسلطنون كمون حدث ميلاتات يفتنون كم زلون حبير لهم نسايب نمعخناتين أبزهاب حبريتام مبزحتو متقعتات درون جنيم أب مالين بوركينا فاسو نوتهدرات ملشاتاتن زهره مخوينم قاليو ግን ሰላማውያን ሰባቱን ጎዲም ኣብዝ ሓለፈ ዓመት ኣብ ደቡብ ኣፍሪካ ዝመደበሩ ኢንስቲትዩት መጽናዕቲ ጸጥታ ተመራማሪ ታይዋ ኣደቫዮ ኣብ ዘውጽኦ ጸብጻብ ሰራዊት ምዕራብ ኣፍሪካ ነቲ ስጋት ንምምካት ሃንደበት መጥቃዕቲ በመክያድ ድሮናት ዝቕመጣሉን ዝውንጨፋሉን ቦታታት ንምዕናው ከምኡውን ቴክኖሎጂ ድሮን መሳርሒ ጀሚንን መጸናጽን ስርዓት ምክልኻል ኣየርን ከዓድቃ ከም ዘድሊ ጽሒፉ ነይሩ እንተዘይ ኮይኑ እቶም ጃሃዳውያን ብድሮን ውግእ ናይ ምክያድ ዓቕሞም ከዕብዩን ኣብ ምዕራብ ኣፍሪካ ንዘሎ ዘይምርግጋዕ ከጋድዱን ልዑል ተኽእሎ ከም ዘለውን ኣጠንቂቑሎም
ناب تخالي زينا مسن سجر منجست بالسجنا لعل وتهدرا من قصاصي كايد مهلاو تحبيرهم أطواراتون سراويتاتون كابوتانا بوتانا يمقعز تكباراتون أحيلو قتيلو كم زلو يزقلاتم نزي زكايد زلو دمان ناوش تعد قطات راح زي كونم مسكور باب تاجرات زكايد وخنات كم زخنون حبريتا تاتا ملاقي تمالو ناب أنفت تجرين عفارن كمون ناب بينشانقول جموز زكايد زلو وتهدرا من قصاص كم زلو تحبير لهم نايمرات عرب أطراو زراق فلا إثيوبيا نايدو السودان كينات نابدو باتا تتسجع زلو خينم لمون أبي شفتو مبجسين كاب أبو دابا زجبرام نايلوبي ستارت أطوار تعنا نفرتي كم زرق فين تجليت زلهم أبز حلف قنون بوجن سومالي لاند بودابات متن بنفرت زدقعزن نحيلتا تصدق في السودان كم زل أخذ منولو نايمرات عرب مسارح قينات بخل الأوروميا بيلو نابيش نقول جمز دحيرو دمان أب السودان كسجر كم استجبرا من جتات جليت أمالهم منقسي تبع أبز حج ساعات زلع على وتدرا من قصاص زكايد زلو دمام نابسمين أو كفالة هاجر كوينلهم إذا من قصاص بكل الأوروميا زلو سراوي تحوس كوينلهم بركز زبالو أوتوبيسات تتعن وتهدرات أطوارن كاب أوروميا تبقيسهم بأنفتم حران بسمين إثيوبيا يقعزو كم زلو وانت سمعي لهم كرم معلتات ما أمعراب تجرين دوبات إرتران نيدرون دهساس كم زتا مزقبو وانت قليت لهم إذا من قصاصات منقس إثيوبيا نخالي خويناتي دالو كم زلو مرايا جيروم زقربو زلو خينم بتخالي وجندما بلتقنا سراويتون دوبات إرتران تجرين بمتسقع مفر راح استحوسو مدرارتاتون مسمع زكايدو تعري زبلونا لهم أتي أمونغو إثيوبيا إرتران زنبرم زحل سلام تسبير وكلتين هاجرات نافولي وتادراو قجت كغدا كم زغلا زر ملكتات الماوت إلهم إثيوبيا سراويت إرترا كابتو سيدو زبلتو جزءات نخص حبز غربو تخصي نتوتري أمودا تاوريد ويركبالهم بمسارة تنتنتي عود بوليتيكا وقعود بدا بإثيوبيا مجلساتن كلتا ترجمات كلوا كم زغلي زاربو اتحادا وتادراو سقومتي مدلاو كينو إرترا محبر سب عالم كم وراريت بمسألة نزو سر وتادراو سقومتي حقاون مورالون مسارة نمنصاف زعلمك خوني خلي يبلوم اتغالاي دمان بحري تقطن مفتاري زبالو خينم إثيوبيا نتي أب جزءاتي زركبي زبالتو سراويت إرترا زلوات قلب أفدق بحرنا معوات كم نايم طالع كارد موتا كتكمل كم تخلي زاربو إذا خمزيلون كلو أنتونيو غوتيريز بزعبة وتر إثيوبيا إرتران كمكر مخانو تحبير له وانا تصحفو ودب حبرات هاجرات أنتونيو غوتيريز أبز سومنا بأديس أبابا كبتصح مخانو زحبر حبريتا وت يركب غوتيريز أبوان مبصح أباخي بحبرة أفريقيا كساتف مخانو انتقليتو زلهم غون مسمرح تستفلا لهاجراتون كزارربيم أبز مبصح مسقدما مستر إثيوبيا أبي حمد كزاررب مخانو ينقر بغندو بزعباتي زتقاددنا إثيوبيا إرتران وتري كزاررب خمس خلون يحبر منقس إثيوبيا بزعبة إرترا وقعوا دبدابيتات ناب حبرات هاجرات كم زغرب زفلت كوينو يغون مبر اتتكال ندبدابتات إثيوبيا ملسيهابن نابتناي مداتا زينا مسن سجر ما منقست فيدرال سراويتو ناب كل تجراي يصقع خمزلو حزباوي انا حرنت تجراي بعلف ليطلم اتو دب ابزو صوم ملختين ابز قرب اوان زتفصم ግጭት بمتقاس بوغن አዲስ አበባ ናብ ትግራይ ዘነጻጸረ ሓድሽ ወታደራዊ ምድላው ይግበር ከምዘሎ ኸሲስሎም መንግስት ኢትዮጵያ ሕጂ ድማ መጠነ ሰፊሕ ናይ አጽዋር ሰራዊትን ምንቅስቃስ በመግባር ገዚፍ ወታደራዊ ዓቅሙ ናብ ትግራይ በመጽጋዕ ናብ ካሊ ዙር ደማው ኺናት ንምእታው ኣብ ምህንዳር ይርከብ ይብል እቲ ካብ መቐለ ዝወፀ መግለጺ ሕወሓት ህዝብ ትግራይ ስምምዕ ፕሪቶሪያ ክትግበር ከምዘይደልዩ በአንጻሩ دمام إذا حدا جنيا سعبين زلوه تهدروا مدلات منجستي تبيا دو إلو بمسار سممع بريتوريا نابلزب كأتومبر نابكالي دماو خينات كأتو فتوم دلي تبلونيلهم بوجن حبرات هاجرات حبرة أفريقان زركبوا محبرة سب عالم كقال حزت أن حمد تحس زابيتات بمناد داغماي كوينات كي ولا قبرا وسقوم تكوسد حوحات تمحتين لهم انت خونا جن أتم قصة سابي كبابيتات كم زرايم حوحات بزرزرايا نترن بمنجستي تبيا زسوار زلو كالي زور دماو خينات دويبل بمباليوم حوحات سوي عزركب أمونغو عديس أبوان مقالن بحد وجن أمونغو أسمران عديس أبابان بتخالي وتري إن عرق أبزو خدلو زلو وانيم حوحات نزم مجلس زوج يزركب بوجن منجستي تبيا زاجيد بتعبات خصيخون حدش وتهدرا من كسقاس كساب زحج ساعة توها مجلس يلن أزم مجلس نتي أبوان مجمار كساف خونات تجري زنبر وترن معوالة تتن زخاخر كوين يركبالهم كونات تجري أفل ما حدا كتشي إسران كرم مولع سراوت فيدرال نتجري نايم خباب من كسقاس يكايد بمنبارو أبلعلتي أبتخل التوافير زنبر سمين إزمت كعتك وسر كمز تجد الدم مراحة تجري زقلت نيرم بخالي وجن أبزح لفق قدام أديس أبابا أوزوز آتو مجلسين إرترا سراويتا كامريتي تبيا خطوت تاليبانيرام أبت منيسر قدات وتساقيد انتي موتوس ناب إرترا مزنو عثمان صالح السردو ملختين إرترا أبسمينا ومبرق زركب لعلا ومريتي تبيا حيزا خمزلا زخصصيم أتملختي أسمرا نزت قربت كتكون ونزت وعينيرو دحرو كينات تقرا حيلتات ناب لعلا ومريت كمزت مرسو كتموقت تتنحت إرترا بوغنام أبزابتو ملاش مجلس منيستر نحسو التقني كتبل بمنتاق نتوجو علامة زتفا برخم بقانون تحستون
መስደመም ክትብል ኣፍሊጣላ ኤርትራ ሕጂ እውን ኣብ ከምዚ ዝበለ ናይ ሕሱር ሓሶት ማኣዲ ነዳዲ ንምኽዓው ንፋስ ንምንብድባር ከም ዘይትዕደም ደጊማ ኣረጋጊጻ ትርከብ ኣላ ኣብ መወዳእታ ሰሙን ወርሒ ጥሪ 2026 ሓይልታት ትግራይን ሰራዊት ምክልኻል ኢትዮጵያ እውን ኣብ ዞባ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ከባቢ ጸለምቲ ንመዓልታት ከም ዝተዋግኡ ይፍለጥ እምበር ከስ ክቡራት ተዓዘብቲ ነዚ እዋን ዝድልኒ ሓበሬታ ዝመስል ነይሩ ብኻሊእ ዜና እስካዕ ንራኸብ ሰላም